السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي مشاهدينا ومستمعينا قناة جدول النهاردة، أهلا وسهلا بيكم. معكم إسلام سعيد، وإن شاء الله الفيديو دوت هتكلم عن جميع مباريات النادي الأهلي خلال شهر فبراير من عام 2019. قبل ما ندخل في التفاصيل أتمنى منكم تعملوا لايك وشير الفيديو وتعملنا اشتراك على القناة. شهر فبراير الجاري يخوض النادي الأهلي فيه 7 مواجهات كاملة خلال هذا الشهر، وسط حالة من الضغط الشديد للنادي الأهلي بسبب كمية اللقاءات المؤجلة ليه. يبدأ النادي الأهلي في شهر فبراير أولى مباراته مع نادي سيمبا التنزاني في الجولة الثالثة من دور المجموعات لدوري أبطال أفريقيا، وده هيبقى يوم 2 فبراير 2019 الساعة 9 بتوقيت القاهرة. أما المباريات الثانية أو المباراة التالية اللي بعد كده للنادي الأهلي في شهر فبراير سوف تلتقي مع نادي إنبي وحرس الحدود بالدوري الممتاز المصري، وهتبقى مباراة الأهلي مع نادي إنبي هتبقى يوم 5 فبراير الساعة 6 بتوقيت القاهرة. أما مباراته الثانية مع حرس الحدود هتبقى يوم 8 فبراير الساعة 6 بتوقيت القاهرة. أما الأهلي سوف يسافر مرة ثانية بعد لقاء الدوري ويخوض مباراة مع نادي سيمبا التنزاني، ودي هتبقى يوم 12 فبراير 2019 الساعة 3 بتوقيت القاهرة. أما الأهلي سيعود إلى الدوري الممتاز المصري ويبقى فيه 3 مباريات مهمة. هتبقى مباراة النادي الأهلي مع الإنتاج الحربي هتبقى يوم 16 فبراير 2019 الساعة 7 بتوقيت القاهرة. أما المباراة التانية هتبقى مباراته أمام الجونة وهتبقى يوم 24 فبراير عام 2019 الساعة 4 بتوقيت القاهرة. أما المباراة الأخيرة في هذا الشهر شهر فبراير فهتبقى مباراة الصقر التي تجمع بين النادي الأهلي وبيراميدز، وهتبقى يوم 28 فبراير الساعة 9 بتوقيت القاهرة. زي ما عرضت أمام حضراتكم جميع مباريات النادي الأهلي في شهر فبراير عام 2019. أتمنى منكم تعملوا لايك وشير الفيديو وتعملوا اشتراك على القناة، وأتمنى أشوف زيارتكم لموقعنا وموقعكم قناة جد في العارضة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.